اسكت، شب. شبيهم وياك؟ اسكت، وخر. وخر عنه، وخر عنه، وخر عنه. انت وخر ابو شعرات جمال. انت بلد من يا ولد؟ انت مربى؟ انت من الشارع؟ وخرينك، لا تضحك، لا اقوم اكسر راسك. تعبتوه انتم يا الوطنيين. خليه يبعدون. وخر عنه. لا تضحك وياك، اسكت، شرب شب. ايش دب البطل، دب البطل، وخل الموبايل. يلا، تربية اخلاقية. بدتين. شوف ناظم المضمد ضربه ابرش. هو عبد الملك بيروح عليهم. شوف. شوف المضمد، انت تشوفه هسه ميت. على اعصابه راحت، حتى راح راسه. تدري شو؟ هسه اقوم انهيك، ترى اقوم اطلع قلبك اذا ما تصدقين. يعني ضربوا كبره وعاد بعد ما تقدر تسوي. اسكت. ما ضربوا كبره. اسكت، تربية ساقطة. راح يجيبون مضمد عليك. اسكت، اسكت. انت طبيت عملي، من طبقت العمليه؟ ايش كنت اللخ؟ ايش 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 ايش؟ ولا كلمة اسمع منك، ترى اقص رقبتك قص. اسكت، تربية سز اخلاق. وحده هدا. وخر موبايلك لو جاء طشرة على راسك. وخر خريانك لو طشرة على خريانك. هذا منو؟ صدقت؟ روح على رجلك، ترى انت ورجلك اذبحك. هو على اخلاق ماكو، تربية سز. ابراهيم، اذا تضحك اكسر راسك انت وعمر. ماما، ايش بيها رجلي؟ الله الله الخالق، الله الخالق. عن ابوك لو بدأت تضحك. لا، ما أضحك. كان علي وعلي اسمك. اسكت، سم حلقك بكيف وكل خرا واسكت. والله ما ابكي ولا بديت. كان وخر ايدك، وخر ايدك. انت اخرب الموبايل وكسر على راسك، والله الوريتك اطقها طق. طيب رجليك. كيف؟ راح اسوي لك زرع، راح هاي العظم مالك الدولة القديمة، اسوي لك اياه زرع. شوف العظم مالك انت، شوف. لا. شوف، اسوي لك اياها، الدكتور خليني يطلع لك اياها. شفتها؟ ماما، ماما، ماما.